ليك بس في اعرف كيف فت على بيتي؟ ايه اكيد. بتذكر مرة وقت حكيتني لجيب لك هالشال لنحضر ماتش سوا بالضيعة؟ ايه. شو عملت انا؟ شو؟ تا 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 تا. اوه بعتذر. بعتذر. ولا شو بك يا زلمة؟ قد ايه لك هون؟ شي نص ساعة؟ تروقت؟ لا والله ناطرك، بس كان في صحن جاتو بالبراد، قلت بسكت جوعي فيه شوي واكلته. بس لك ناطرك والله، لك فتحته وما اكلته. هي راحت الترويقة. ليه؟ فيش فرق بيناتنا. كيف بدي اتروقوا؟ فيش فرق بيناتنا انا ولا انت خيي؟ بتعرف عن النسكافيه؟ قوم قوم عمو ريتم بشرف. يلا. طيب يلا خلاص. دخلك شو جايبك لعندي انت على الصبح؟ ما يا bro، ما الصبح اتخانقت انا واهلي وزعبوني من البيت، وقلت انا مين اللي خي غيرك بالدنيا؟ اهلا. وانا عارف انك حتستقبلني بالاهلا والسهلا. الو، ولا خيي شو هي؟ مش طايقة، ما بينحمل خيي، ولا سميك وجلق، ولا اكل لي كل الاكلات ترك لي شي، مخور. شو ده عامل؟ ما هي هنا قاعد بالحمام. لا لا ما اجى ما اجى، هي جوا عم يعلف. لك يلا يا روي، يلا يقطع عمرك مثل النسوان، يلا ربع ساعة عم تلبس يا زلمة. يا روي يا الله منا مشكلة، روي يا الله منا مشكلة، يا الله منا مشكلة. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة روي بايك، تفضل. شو يا اختي خلصت لبس؟ برافو. تفضل بس ايه بتظبط شعري. طب تعال لا انا مشي. شو الشباب؟ شو عندك الجلقة؟ كيفك؟ شو خيي كيفك؟ طب حل عني حل عني حل عني، روح اقعد روح اقعد. ما عاد يا بتضلك تحكي مع بنات انت. لك حل عني، لك خلص خلص. لك بلوي. لا مش شو هالجلقة، لك حل عني يا بلوي. خلص عم بمزح معك. لك هون بلوي بسخك رشيه بجيب اجرك بيت لك. عم بمزح معك يا زلمة. لك شو بدك بعت ورانا انت؟ يلا خلصنا. لك روي بدي اوصل انا وياك مشوار شوي ونرجع. ولؤي انت خليك معه شوي. شو؟ انا بقول لك انا بدي ابقى مع البلوي، انا انا اسف عني. اسمع بتسلى انا وياك. انا وياك نتسلى بعدك. اسمع شوي. bro طب بس خيي لا احكي معها للمخلوق. قوم قوم هلا بقى خطفت قوم. ليك هيدول للاجار، بس يجي صاحب الاجار بتدفعهم، اذا ما جبنا اياهم ناقصين. ارتا double kick جايبك جول مخيف. حتزعلني منك ولا شو يعني؟ خلص ولو. قوم شي ولو حيزعلني منه يا زلمة. واذا صاحب الاجار بنت حلوة. لك شو همك انت يا زلمة؟ يا قلبك بتضلك تحكي مع بنات. شو الزقه يا زلمة؟ يا عم دق الباب. جيت جيت. مرحبا. شو بك زعيمك بيجعوك ديناك؟ زعيمك شو بهون؟ بنادول ديناك؟ اطرش واخرس بدك عملية لتحكم؟ بس انا معيش مصاري. لك ثانية ثانية خذ الورق ثانية. خذ بدك هودي؟ ميرسي. الحمد لله يا رب، بس عطيته المصاري بلش يحكي شوي صغيرة، ان شاء الله تزبط عمليته. هيك بيقدر يحكي مع النسوان، يا قلبك انت. اخ سكر الباب وراكم كمان؟ بعتذر. شو هالشغل هذا؟ والله ادم صاحب الاجار. اي صاحب اجار؟ لك اجى شهر الماضي قلت له خصم لي شوي وليك والله خصم لي وباقي شوية مصاري. اي صاحب اجار؟ المصاري اللي اعطيتك اياهم كانوا اكثر. اجى واحد مسكين على الباب ما بيحكي وما بيسمع، بده يعمل عملية، اعطيته المصاري انا والحمد لله، بس اعطيته المصاري قال لي يسلم. تخيل قد ايه يعني هو بحاجة لمصاري. اسمع شوي، اسمع. شو؟ بدي اورتك جول. لك خيي؟ شو انت حبيب قلبي كل شيء؟ هيك بيقولوا. طب ليك بدي اسالك سؤال صغير خيي، انت كيف تشجع برشلونة خيي؟ اول شيء تدش ايدك، هي اول شغله. ثاني شغله نحن دولة مش فريق. نحن ديمقراطية مثل ما هي، نحن البرشلونية أقوى لعيبة. طب ليك طب ضلهم يخسروا يحرق ديبك. ما ولا مرة خسروا. فيش ولا مرة حضرت له ماتش ربحوا يا زلمة. بعد كلمة، بعد كلمة خلص ولا كلمة. ما قاليش عني انه رفقتي انا كسرت. مش طلع، غير الموضوع، غير الموضوع. لك تعرف شو رفقت يعني؟ ليك تعال هون، اوضتي بتقربش عليها. والله ما كان بالارض؟ فوت على اوضة الضيوف، اوضة السرلانكية، ما بعرف قوم نام. نام بس كده. وهلا هو وين؟ نايم. كيف بدنا نخلص منه؟ دقيقة الساعة 4 بعد الظهر ونايم؟ يا زلمة شو هالبلد؟ قلناش الا نخوفه بالليل. لا لا بالليل مش هلا ونايم؟ نعمل له جوا مدينة الأشباح. أنا بشيل بس على شرط الأشباح يكونوا نسوان. خيي أنت مشكلة عالمية، خيي أنت بس هلا تحكي عم توطي قيمتك من العالم، ما عادش تحكي. ليك بنجيب له شي لاعبين football يشوطوا عليه طبطوني. أنا بدي أجيب أجلك وأجله، تفضلوا معنا نعمل أصوات بتخوف، بنلبسك أنت شرشف أبيض وتعمل له يلا كمان فكرة حلوة. بفكر، يلا قوم. ليك حطيت شي مفتاح sorry. شو؟ حط شي مفتاح جيبته. يلا 1 2 المجد لله. اكشن. تا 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 تا. cut خيي cut. الحظ مش انت جوا.